السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ ايوا يا اختي، درت معكم واحد الدويره خفيفة ظريفة هنايا فين كان العرس في دار خالتي. انا راه مشينا يا اختي، دوزنا واحد الايام زوينين صراحه، واحد الراحة النفسيه، ما شاء الله. شوفوا معايا الخضوره وخضروا لي عويناتكم، شوفوا معايا الجبال اختي والشجر وكل شيء، وحق الله العظيم واحد الراحة النفسية ما نقولكمش. دوزنا العرس هنايا ودوزنا ايام زوينين وغزالين ما شاء الله. وطلعت هنايا في الصباح ديال اللي فات العرس، داك الصباح طلعت انا للسطح هنايا ودرت واحد الدويره خفيفة ظريفة باش تشوفوا معايا فين ساكنة خالتي وفين كاينه خالتي. وتما كاين la piscine، راه فين كيبان كاين la piscine غير حداهم. الموسيقى يا اختي ما كتحبش، النشاط نشطين معاهم من الصباح حتى العشية وحنا ناشطين معاهم، الموسيقى ما كتحبش. واللي بغى يمشي la piscine اختي قريب غير حدا خالتي، جوج خطوات حنا وصلنا ليه. ايوا المهم شاركت معكم هاد اللقطات هادو. شوفوا اختي هاد القرقعه ما شاء الله فين واصله، راه وصلت للسطح ما شاء الله. شوفوا معايا المهم هنايا كاين داكشي اللي تبغي، جميع الفواكه، جميع داكشي اللي تبغي كاين. وهنايا اختي صورت معكم دوك اللقطات، راكم عارفين فاش كيصبح العرس. ايوا عاد كيجمعوا الروينه اللي كتصبح ديال العرس وداكشي كامل ديال العرس كيصبح في الصباح. ايوا عاد غسل الماعن، قيسيه، خمال، ايوا صافي. المهم البنات من بعد مشيت طلعت انا في العشية، طلعت انا واختي وبنتها مشينا للمدينة، حيت المدينة قريبه لخالتي، كتخرجي غير تما كتشدي طاكسي ها انت وصلتي للمدينة، ما كتعطلي ما والو، وتقدري كاع الا كان عندك الوقت تمشي غير على رجلك وتوصلي. ايوا شاركت معكم اختي هاد اللقطات هادو. شوفوا معايا هاد الشرابل ما شاء الله كيحمقوا، وداكشي كله تقليدي. شوفوا معايا هنايا داكشي كامل تقليدي وامازيغي يا اختي 100%. ايوا درت معكم دويره خفيفة ظريفة مع جات بنت اختي باش تشري هنايا، بغات تشوف شي بليغة هنايا كتقلب، حتى لقات داكشي اللي بغات. وصورت معكم هاد اللقطات هادو ديال هادشي التقليدي ما شاء الله. والله الا العين صراحة كتبهج، وحق الله ملي كتشوفي بحال هادشي عينك كتبهج. شي حاجة تقليدية راه ما كايناش، زعما قليل فين غتلقايها الا في البلايص اللي الخاصين بها، يعني ما تقدريش تلقايها في اي بلاصة الا في البلايص الخاصين. وهنايا في ازرو معروفة اختي هاد البلاصة التقليدية، كتلقاي فيها داكشي كاع اللي تبغي تقليدي تلقايه. بغيتي الشرابل، بغيتي الماعن داكشي ديال التقليدي، الديكورات التقليدية، اللباس التقليدي اختي، الحزام داكشي ديال الموزون التقليدي. المهم اللي بغيتيها تلقايها في هاد البلاصة بالضبط ما شاء الله. عجبتني الاجواء وصورتها وشاركتها معكم اختي. المهم هادي العشية ديال مورا العرس اللي في العشية مشينا ضربنا دوره. شوف اختي السبنيات كاين فيهم انواع واشكال السبنيات، كاينين الصفرين، كاين الحمر، كاين اللي بغيتي. وضربوا لي اختي على داك الديكور اللي مكتوبة فيه افران، شوفوا دويره مكتوبة فيها افران، يعني داكشي ديال الديكور تديه وتعلقيه في دارك ما شاء الله، داكشي غزال والله الا. وهادو دايرين بحال داك، هذا هو خيط الريح، داك خيط الريح اللي كنديروه هكايا فوق الشعر هكايا مصايب بداك الموزون وتقليدي حتى هو. وهادو يا اختي الغرف ديال النحاس. وشوفوا لي على هاد الخيمة ما شاء الله، قلت لاختي راه خاصها غير شي طبيله وانتي جالسة فيها السدادر لداخل، فيها كلشي، خاصك طبله وتجلسي صافي وديريها في وسط شي شجرة هكايا، شي جريدة، وتجلسي يا اختي تبتعي ليا وتهواي ليا. والله الا غزاله حمقاتني انايا هاد الخيمة هادي. ايوا هنايا بنت اختي كانت كتقيس، كتشوف البليغة اللي غتجيها ولا الشريبي اللي غادي يجيها صافي. في الاخر خدات هادي، جاتها زويونه وعجباتنا وقلنا لها دي هادي. وهنايا اختي خدات لها المخدات، مخدات ديال الموزون ديال الشلوح تقليديين، عجبوها وخدات منهم واحد الزوج فيهم اشكال وانواع. قلت لكم داكشي اللي تبغيه تلقايه هنايا. شوفوا لي اختي، شوفوا لي ما شاء الله. ايوا يا اختي هنايا من بعد ما كملنا وسالينا، شراو داكشي اللي بغا وضربنا دوره، مشينا لقينا اختي الببوش كليناه وارتاحينا شوية مع كانت العشية. ها نتوما داك الجو ديال العشية كلينا الببوش ومشينا عاوتاني خدينا الرايب وخدينا الحلوة. المهم كلينا شوية، المهم درنا كاسكروط خفيف ظريف ديال العشية. ايوا عاد باش كملنا هبطنا ومشينا بحالاتنا عند خالتي. وهنايا شاركت معكم اختي الاجواء. هنا راه كان traiteur كان كيجيب كيوصل الماعن وداكشي ديال الخدمة، كيطلعوهم تمايا في الدار ديال خالتي. الفوق صافي. وجيت انا كنصور. وهذا يا اختي الدجاج راه الطيابه كطيب كيقولوا الطيابه ولا الطباخه، ما عرفتش، الطباخه واقيلا، انا قلت لها الطيابه. المهم الطباخه راه كتاكل كطيب اختي، كتاكل راه كطيب اختي. جيت درت لكم هنايا واحد اللقطات خفافين ديال الدجاج. شوفوا كي راه ناعس داك الدجاج كلشي صافي. هنايا راه طايب اختي وواجد داكشي ناضي كناضي. راه كنت غنصور لكم حتى اللحم وداكشي، ساعة ما كانش ديال الوقت، كنت مشغولة شوية. وهنايا اختي الخبز كانوا حاطينه هنا. المهم هنايا كانت غير دوك الاجواء ديال الاستعدادات، كانوا غير كيوجدوا كيحطوا. جيت انايا خديت بعض اللقطات باش نشاركهم معكم وصافي. هانتوما اختي الخبز فين دايرينو هنايا، مع عندهم الناس بزاف تبارك الله وراكم عارفين. المهم جابوا كاع داكشي اللي غيخصهم كانوا كيحطوا، وانا كنصور كالعادة. ايوا المهم وهذا ال dessert، هاد ال dessert هذا غير ديال الغدا، غير ديال العائلة. فاش كنا حنايا في الغدا هاد ال dessert قدوة لينا باش نتغداو به حنايا العائلة. اما الناس البرانيين وداكشي معروضين حتى الليل، عاد غادي يجي كلشي الليل، عاد غادي يعني غيكون عاوتاني حاجة اخرى في الليل. كو عارفين هادشي غير ديال الغدا وصورته معاكم. وهنايا اختي كانوا كيقادوا القاعة كيوجدوا فيها، عاد يعني كيقادوا الجلسات وكيقادوا الطبالي وداكشي. وانا جيت عاوتاني كيف العادة خديت لكم لقطات شاركتهم معكم قبل ما يقادوا، قبل زعما ما يكملوا، عاد بدا كيقاد داكشي وكينظم. انا جيت اختي كنصور لكم وكلشي يا اختي على هاد الشجرة هادي. شوفوا يا اختي فين جات، في وسط القاعة. والله الا انت ما عندهم يعني كيف يديروا لها. صافي جات بلاصتها في وسط القاعة وخلاوها، وجات عاطيه واحد الديكور زوين. ايوا درت معكم هاد الفيديو هذا خفيف ظريف اختي باش نشارك معكم اللقطات ديال العرس كيفاش داز. كلشي داز زوين، كلشي داز غزال ما شاء الله، ما نكذبش عليكم. وغير هاد الجلسة هادي اللي تجلسي هنايا في هاد البلاصة كتحسي بواحد الراحة نفسية، ماشي شي بلاصة اللي كتلقاي يعني المهم كتمشي لبرا بحال هكا كيكون اتساع، كيكون كلشي كياخذ راحته صراحة الله. كترتاحي فين ما عجبك سيري جلسي، بغيتي تجلسي لداخل، بغيتي تخرجي برا، بغيتي تطلعي للسطح، بغيتي تدوري مع الطريق، هما دايزه الطريق حداهم، الطريق الكبيرة دايزه حداهم اختي. ايوا هنايا اختي وصل الليل وحنا مجمعين هنايا، هاد الطبيله جالسة فيها غير العائلة. ايوا شاركت معكم الجلسة ديالنا ديال الليل. المهم داروا الشيخات داروا كلشي، ولكن اختي ما صورت معكم لا الشيخات لا والو. بغيت نشارك معكم الشيخات ولكن كاينين الناس كيبانوا، اي لقطة صورتها فيها شي حد كتلقاه كيبان، وما يمكنش ليا اختي نصور نحط شي حد يبان هنايا ولا ما يمكنش. داكشي علاش ما حطيتش معكم الشيخات، خفت لا يمشي يبان شي حد. يا اختي هذا الدجاج الطبق الاول يا اختي الدجاج. ايوا اختي كون ما كانش كون كان بانوا الشيخات بوحدهم كون شاركتهم معكم. ايوا المهم هذا هو الفيديو ديالي، نتمنى يعجبكم. لقطات خفاف ظراف ديال العرس ديال خالتي، كلشي داز زوين الحمد لله، الله يكمل عليهم بالخير يا ربي. وهنايا اختي كان الصباح ديال العروسة، يعني ديك العشية ديال العروسة، هذا كيكون الغدا ديال العروسة. المهم دايرينها لقيتهم راه بداو اختي كلاو، بداو كيعمروا يعني خواو اتاي، داروا كلشي، فرقوا الحلوة. انا عاد جيت كنت خارجه، عاد دخلت لقيتهم صافي بداو كيفرقوا في اتاي. المهم هادشي ديال عائلة العروسة، كيجيبوا الحلوة قاعدتهم، كيجيبوا الحلوة كيفرقوها مع كاوكاو ومع الحلاوي وداكشي كامل، وكيديروا غداهم عاوتاني هما داكشي تقليدي ديالهم.